بطبيعة الحال يعني الصراحة فوز مهم نستحقوا هذا الربح هذا، رغم ضيعنا بزاف د الفرص في première mi-temps. حنا لعبنا كرة مفتوحة كما شاف الجميع، هما لعبوا على ال contre-attaque، يعني نستاهلوا هذا الربح هذا. كنتمنى ان شاء الله باش نزيدوا نحسنوا المستوى ديالنا ونزيدوا البطولة. عادي صراحة كرة يعني جيت فيه ولا جا فيه يعني في الكرة، l'arbitre خدا قرار كنتحمل المسؤولية. الحمد لله صراحة باش نحققوا الفوز، هذا هو الأهم. وصافي دابا le derby الحمد لله سهلة، تنبغي نشكر اللاعبين على هذا المجهود هذا اللي قاموا به. الحمد لله فرحان بزاف ب la victoire حيت هذا اول ديربي ديالي، الحمد لله صراحة باش نفوزوا. والله مالك الحمد صافي، donc هاد الصفحة طويلة وخصنا نمشيو نشوفو ال Champions League ان شاء الله. Le penalty ما عرفتوش واش كان ولا ما كانش، هذا نمشي نشوف الريبلاي، ولكن المهم ضيعوا ما بينالتي، جاتنا حنا occasion موراها ماركينا. الغياب ديال الجماهير يعني واش كتشوفش بانه كان مؤثر ولا كان ظروف؟ Bien sûr هاد المقابلة ديال الديربي كتبغي تكون في المركب محمد الخامس، ولكن الحمد لله تلعبنا في مراكش وشفنا الجمهور ديالنا جا تا هو الحمد لله، واخا ما جاوش كما العادة ولكن راه ضربوا تماره باش وصلوا لنا.